هلا عمري، شلونكم؟ طبعا من زمان ما وصل على اليوتيوب. طبعا ذني الطيرة والفحل مالاتنا، طبعا مو كلهن، خلنا نطلع لكم ذن كلها ربع فرخ، هاي كلها ربع فرخ عندي. خلنا نطلع لكم اخواتهن. اطلع بسرعة، بعد وحدة هنا. طلعي، هاي كلها مبيض، هاي كلها مبيض. اطلع اطلع، بيض ما نريد، كافي كافي بيض ما نريد. سمعتين؟ لاكو بطار. خلينا نسد الباب. هسه قلنا لهم بيض بعد ماكو، خلينا نشوفهم. اخر مرة قلت لكم بيض بعد ماكو. وهذيك المخاليف مالاتي، هاي بناتها، هاي بناء شهر الخامس، بناء شهر الخامس هاي. وهذني دجاجات، بعد وحده وينك؟ هاي بعد هنا طبعا ما بيضات. اليوم جبنا دجاجتين، كان عندنا بس الديج، فجبنا له دجاجات خطيه بطل هذا. هاي بعدين اصور لكم مو هسه، خلينا نصور لكم مطيارها. هاي كلها من الطير. والله طيور حيرن، الحلقة تخرط من رجلهن، حلقهن عود. عندنا طير يجي ما اعرفهن مرات، طير يجي يشبههن. الصبح فصلهن ساعتين، ساعتين ونص طيور. خلينا نصور لكم هنا. والله يمكن بيضات فاسدات، يمكن البيضات فاسدات. ما البيض، البيض لا طبعا لا يخضين. والله ما اخوي يومين اذا ماكو كسرهم ملني. وهاي عند الزغار سوي جاي افر بيهن، هذني سوي يفترن. فلهنا وننهي الفيديو لان تفاعل ماكو، بس ينزل تفاعل قوي راح ارتب لكم السطح واجيب لكم بعض طيور تردون انتو. يلا سووا اشتراك بالقناة لا تنسونا.